السلام عليكم البنات. بعد ما شفت التفاعل ديالكم في الفيديوهات اللي حطيت ديال الماسكات الطبيعية ديال التبييض وديال الوجه والعنق، فقررت انني غادي نبقى ن partager معكم اي خلطه واي وصفه درتها ديال التصبغات. البنات، دابا غادي نديروا واحد الماسك خفيف وظريف ديال تفتيح الوجه والعنق، يعني البشره. هنا البنات عندي الدقيق ديال الذره. الدقيق ديال الذره، الا ما عندكش الدقيق ديال الذرة جيبي الذرة طحنيه ونيليه. ها هو البنات، انا جبت الدقيق ديال الذرة ونيلته مزيان. اش غادي ندير؟ غنخلطو فقط بماء ورد، ماء ورد فقط. عندك حساسية بماء ورد، ديري صفر ديال بيضة بلديه. المهم غندوزو نخلطوه ونطبقوه على وجهنا. المهم البنات، ماء ورد اللي كنستعمل نوعية جيده. هذه البنات راه القرعة ديال الزاج، تنخليه في الثلاجه. غادي نخوي واحد القطرات وغادي نخلط. المهم البنات، هذا هو القوام ديالو، كنخليه شي شوية مجاري معقد. غادي تطبقوه على وجهكم كامل وعلى العنق ديالكم. البنات، الذرة زوين بزاف، كيفتح البقع الداكنه، كيحيد التصبغات ديال الشمس. غير ديروا هذا الماسك وردوا عليا. المهم البنات، انا غادي نديرو وغادي نخليه 20 دقيقة وغادي نغسل وجهي، ونتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي باش تشوفوا النتيجه.